والله يلي ما خشى غير خوف منك خوف، لا شريك له ملكه ولا يعبد سواه، فيك تشخيص البصاير ولك مد الكفوف، يا كريم يكرمون الأكارم من عطاه، عالم اللي معلمه شايف اللي ما نشوف، خافي سره والأسرار ما هي بتخفاه، لا جفان القلوب اللي روابعهم ضعوف، جعل ربي ما يرينا غضبه ولا جفاه، ولنقف الباب من رزق حراسه وقوف، فتحت بيبان الارزاق من كل اتجاه، والله اني شره ونهقوتي ترقى الطفوف، غير عيست على الفقر من وجه الغناه، كم تعبنا ناس بالجهد يثمر ومخلوف، كل مغرسها على جوز طحها صفاه، راس بلي مثل نصب الغبش قدم القنوب، شاص لند الفين تشفي على شوفه شفاه، لا ترى روس الطرطون قدام معطوف، كشفق الأحمر على حد نونا من صحاه، فالطوس البيض يزمي على روس الطنوف، مثل ما تزمي صحى الحليب من الرغاه، لانقرش من عالي العرد لتنهى الحذوف، مثل حيد أمومي من علوه لا وطاه، مثل شغمومنا على خدمة الخوة ولوف، يتغنم شبة النار قدام أخوياه، وتنسبير حبة الخال في عاتق هنوف، لا لقت خطوة عشير تبين له غلاه، دق سلفه يركب الزيت من فوق البلوف، لا قضيت الفرض الأول وفطت من الصلاة، ومش من بطن الشقيقة سلمت من الصدوف، ونحر بيت بن درعان في بطن الغضاء، بيت شرهين الهقاوي مدلهة الضيوف، ومسند اللي طلب عونهم وجهنا وجاء عند أبو فارس تريح على بن وخروف، ونشد مفلح وش العلم؟ كل علمي ضعفاء، رجال تقول ما ينصى عند الظروف، كنت رجال يسد اللزوم المنصى ولا يفيد النعم ويصير له بالمدح نوم، كنت رجال يفيد المراجل من صباه، يعشق المراجل من صباه، لا يشرع وضعي مثلك سلمت من الحسوف، ان قدر وما قدر ما ينقص من غلاه، ان قدر يدرك لزوم ما يكني بمعروف وانت عقر من لزوم مع الدنيا فده.